السلام عليكم ورحمة الله متتبعين الصفحة، أهلا وسهلا بكم. اليوم المبادرة الثانية من غرس الشجر. رانا في طريق سيدي عقبة لشراء بعض الشجر. خاوتنا اللي يدخل ال live ماذا به partager لنا برك، تبع ال live الأخير. هذا ال live الأول اللي راح نديروه في الشراء شجر على قدر المستطاع يعني. قول يا حومه الكيس هذه. الكيس هذه كيف؟ كاينه هذه هاي هذه. سفيان سرسوف. هذه شو راح برا. هذه درجة حرارة 70 درجة. هذه أنا راني خادم منها في تكورت، وخادم منها في ورقة في حاسب. هذه السمات اللي تخلي طول هذه. اسمها؟ هذيك الأولى في الدنيا والأولى في الدنيا. نعم. الصغيرة هذه. درك ولا اقل منها. هذه قداش شو؟ هي مديرة 60. لا نعم. لا هذه. هذو الشجار اللي ديناهم البارح، شي لقينا السعر تاعهم شوية غالي. نحي على جال وجوه الرجال هذو الزينة اللي جات. قسما بالله العظيم غير مريق لك السوم هذيك هزيت. لا قلت له 80 ديرها 70. مريق. قلت عليك كمية. والله غير مريق. ما تحلفش والله في التجارة معلم. هذه مريق ديرها. ادي جيب برك، ادي جيب. ما دام حلف والاخر كذا وجهك خير من هذه 10000. هذه اسمع، هذه صدقني غير بعت الاخر 100. خلاص اخوي، ما وجهك خير من الهضرة، فهمت؟ قلت احنا ندعو على ربي ومن بعد بشوية بشوية راح داير لنا بريم. وزيد. وهذه كاينه فيها الصغيرة ثاني، الصغيرة تاعها دايرة 35 الصغيرة، وكاينه اكبر منها دايرة 120 130 140. درك احنا واش رانا نحوس نديرو؟ ان شاء انصحنا وراي اللي وجه لا شوف راي قال قادر ربي يرزقك منها ما تشبعش. شوف احنا ما نكذبوش عليك، حبينا نديرو شغل مش على صغيرة كل واحد يدير في دارهم ومن بعد ناخذ من هذا البذور نتاعك كذا. حبيت تقول لنا، حبيت نقول للناس. حبينا. كاينه هذه كاينه هذه. يا مالك احنا كي غرسنا من الاخر كنا كملناها واللي زينة الاخرى الله يبارك. زينة زينة زينة، وشي ال prix تاعها غالي برك، غير ياسر. قال لك اغرس تيكوما باش تزين الحومه. معليش تغرس تيكوما بصح والله غير. اغرس تيكوما. هاي والراجل زين. ويا الحكومة. شوف. طار راك على المباشر، اعطينا كلمة. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم وفقنا ربي باش نجو ندو شتلات كما يقولوا، هنا نخيروا ان شاء الله المزيد ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله. هذه بالتالي تخدمها كيما تحوس انت. هذه يسمى 12. انت اللي تحش عيونو، انت اللي تحكم فيها. دير هاك. دايرين جزر 100. بالك وين تلقاها، بالك وين تلقاها. ربي يوفقنا ان شاء الله ونقدروا نشروا، نقدروا نزينوا بلادنا ان شاء الله يا ربي. هذه هي تشيكوما اللي شريناها البارح، وشي درنا الحساب انه كنا نبقاو نشرو في التشيكوما. هذه هي احسن شجرة، هذه اللي تقدر تزين البلاد، وشي السعر نتاعها لقيناه غالي بزاف برك. ان شاء الله بشوية بشوية نلقاو اللي يقدر يعاوننا، نلقاو اللي يقدر يوقف معانا، نشرو ان شاء الله اكثر واكثر واكثر، لانه هذه كنت تغرس البلاد الكل بالشجرة هذه يقولوا لها التيكوما. هذه البلاد يقول هذه الشجرة يقولوا لها تيكوما. هذه عندك 8 شهور، 8 شهور في ب les fleurs تاعها بالنوار تاعها. و4 اشهر خضراء، تسمى يروحوا غير les fleurs باك، تبقى خضراء 12 شهر وهي خضراء ما تيبسش خلاص. ان شاء الله ربي يوفقنا، لانه السعر نتاعها غالي. حاولنا ان نديروا عفسه واحدة اخرى رانا ندرسوا فيها باذن الله باش ما تسقمناش في السعر هذا، وان شاء الله نلقاو اللي يتجاوب معانا لشا يشتري شجرة زوج ثلاثة اربعة اللي يقدر على المقدور تاعو، نقدروا يبعث لنا في الخاص ولا كاين رقم الهاتف، يشري ونغرسو، يغرس ولا يعطينا نغرسو ولا نعاونوه ولا كيما يحب. l'essentiel نديرو مبادره، نديرو اليد في اليد لكي تكون بلادنا زينه، اللي كانت نحوسوا تكون بلادنا خضراء. الاكسجين، imaginez شجرة فيها 20 كيلو اكسجين، فما بالك يا 10 20 شجره، 30 40 50 شجره. l'essentiel نعدوا نشموا في هواء نقي، هواء طبيعي. نعيم ربي يوفقكم ان شاء الله، بارك الله فيك، يعطيك الصحة، دعمونا بال partage خوتنا، بارك الله فيكم. عبد الرزاق وعليكم السلام خويا، مرحبا بك. دعمونا بال partage خوتنا باش نقدروا نوصلوا الشيء اللي رانا نحوسوا عليه. قلنا لحت اني lancé ت statut، normalement اللي يقدر يشوفه قبل ال live هذا، درت statut مليح. ان شاء الله باذن الله نلقاو اللي يتجاوبوا معانا. خيرنا ثلاثة من باينة دايرة، ربي يعينكم، ربي يحفظك رشيد، بارك الله فيك. معنا الشيخ عبدو، عبدو اعطينا كلمة. السلام عليكم. انا كما قلنا البارحة وربي وفقنا على ربي، ورانا زدنا ثلاثة اللي مازالوا يضمك، وجماعه partage جماعة، وخلوا تشم الفكرة. لا لا، وكما رزقنا ربي اليوم زدنا ثلاثة، قادر ربي يزيد يرزقنا، مازالوا 16 من هنا سما في الحيط اللي من هنا. لا لا، نزيدوا نكملوا الطريق هذيك كل شظوه بيان طريق، ونزيدوا ننتقلوا لبلايص واحد اخرين اللي ما لا. وانا نسقسوا على الزراعة كيفاه نغرسوا، كيفاه منا نديروا مشاله صغيرة، كل واحد في دارهم يدير مشاله صغيرة ونشعاونوا كل واحد تسمى ترباها، imaginez ترباها بذرة، مش كيما نشروها احنا درك. الاولى ما تسقملكش، والثانية فيها الاجر اكثر. احنا هنا نكسيفو، هنا نديروا الاخر، نشرو كيما نقولوا شجر ونغرسوا ونزيدوا نديروا مشاله كيما اللي يقول خضرة باذن الله. شو اسمه هذاك؟ خضرة باذن الله. إيه، هذاك تابعت ولا معك. خضرة. عجبني انا كي راهو يدير في المشتلى صح والله، ويوري بارك للناس الله ثاني فيه. نهزوا من عندهم احنا ثاني. انا با جماعة نكشيفو خويا، لا يا اخي يقول لك كل بلاد عيب على رجالها يا جماعة، او مش قضية كذا ولا ثم دخلت فيها الرجله درك ما فيهاش، فهمتني؟ لازمتنا نكشيفو نخضروها إن شاء الله، جماعة. إن شاء الله. وهذه هي خويا اللي مش قادر، قال لك من لم يستطيع يغير كيف يقولوا والله من لم يستطيع ان يغير منكرا يغير، لم يستطيع يغيره بيده، ان لم يستطيع يغيره بعينه، ان لم يستطيع يغيره بقلبه. تقدر حتى في ال commentaire ولا مش حتى في ال comment، بلا commentaire تدعينا في قلبك بارك الله خاوتي. هذا من الناس طيبين، ربي يرزقهم، ربي كذا، ربي يعينهم، ربي منا. احنا في وقت الفراغ تاعنا، وقت الفيد تاعنا العشاوي، هانا بدينا شغل لقينا نشاط منها نكسبوا منه الاجر ومنها نلتشوا به بعضنا، ما نديروش حاجة واحدة اخرى. وانا قال شنو اخر نفيدوا في بلادنا، وهذه حاجة راح تقعد ممكن الاحفاد احفادنا. وهذه هي خاوتي، وربي سهل اخونا. بارك الله فيك. ثاني طريق سيدي عقبه.